أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم وقني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. صلى الله تعالى على سيدنا محمد صلى الله عليك يا نور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد. حسبك الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. رب لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجى من الله إلا إليه. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من
لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أحدا أحمدا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. ولا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل اللهم عليه في الآخرين. اللهم صل عليه في الملائكة الأعلى إلى يوم الظينا. اللهم صل على سيدنا محمد أسر الوصول نور الجمال وسر القبول أصل الكمال وباب الوصول، صلاة تدوم ولا تزول. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم نبي وأعظم رسول، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. يا أحد يا صمد يا ذا الملك والملكوت، يا مجير يا منير يا ذا الملك والملكوت، يا ظهير يا كبير يا ذا الملك والملكوت، يا لطيف يا خبير يا ذا الملك، يا ذا الملك والملكوت، يا سهور يا شكور يا ذا الملك والملكوت، يا فتاح يا مفتاح يا
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا الله يا الله الإيمان والأمان الأمان من زمان الإيمان يا دائم المعروف يا قديم يا زمان الإيمان يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله أجمعين أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأسعها فضلا وخيرها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار اللهم باسمك أموت وأحيا اللهم وقني عذابك يوم تبعث عبادك اللهم اغفر لي ذنبي صلى الله تعالى على سيدنا محمد صلى الله عليك يا نور لا إله إلا الله محمد رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد حسبك الله ونعم الوكيل يا حي يا قيوم برحمتك يا استغيث سبحان الملك القدوس رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين رب لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجى من الله إلا إليه يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله
يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم وقني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. صلى الله تعالى على سيدنا محمد. صلى الله عليك يا نور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد. حسبك الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغيث. سبحان الملك القدوس رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. رب لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله
أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجى من الله إلا إليه يا حنان يا منان يا حل المشكلات رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا ذا الجلال والإكرام يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله يا عزيز يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك استغفر الله ربي وارحمني استغفر الله وأسأله التوبة استغفر الله العظيم استغفر الله ربي وأتوب إليه استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا سبحان الفتاح العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا هو الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا ما حمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الملك الحق المبين ولا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد في الأولين، وصل اللهم عليه في الآخرين. اللهم صل عليه في الملائكة الأعلى إلى يوم الظينا. اللهم صل على سيدنا محمد أسر الوصول نور الجمال مسر القبول أصل الكمال وباب الوصول، صلاة تدوم ولا تزول. اللهم صل على سيدنا محمد أكرم نبي وأعظم رسول، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، ويشفي صدور قوم مؤمنين، وشفاء لما في الصدور. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، وننزل من القرآن ما هو شفاء، وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. يا أحد يا صمد يا ذا الملك والملكوت، يا مجير يا منير يا ذا الملك والملكوت، يا ظهير يا كبير يا ذا الملك والملكوت، يا لطيف يا خبير يا ذا الملك، يا ذا الملك والملكوت، يا تهور يا شكور يا ذا الملك والملكوت، يا فتاح يا نفاح يا ذا الملك والملكوت، يا منعم يا مفضل يا ذا الملك والملكوت. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم فأنت خير الراحمين. يا الله يا الله، الإيمان والأمان، الأمان من زمان الإيمان، يا دائم المعروف يا قديم يا زمان الإيمان، يا دائم المعروف يا قديم الإحسان، ويا هادي المضلين إياك نعبد وإياك نستعين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله أجمعين. أشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. يا حي يا قيوم يا دائم يا رؤوف يا رحيم، أسألك بعزتك وقدرتك وما أحاط علمك أن تقسم لي من التجارة اليوم أعظمها رزقا وأسعها فضلا وخيرها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار.
اللهم باسمك أموت وأحيا. اللهم وقني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم اغفر لي ذنبي. صلى الله تعالى على سيدنا محمد. صلى الله عليك يا نور. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله تعالى على سيدنا محمد. حسبك الله ونعم الوكيل. يا حي يا قيوم برحمتك يا أستغيث. سبحان الملك القدوس. رب اغفر لي وارحمني وأنت خير الراحمين. رب لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله ولا منجى من الله إلا إليه. يا حنان يا منان يا حل المشكلات. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. يا ذا الجلال والإكرام. يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا الله يا الله. يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا الله يا حي يا قيوم بحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا مسبب الأسباب. يا الله يا رحمن يا رحيم. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. استغفر الله ربي وارحمني. استغفر الله وأسأله التوبة. استغفر الله العظيم. استغفر الله ربي وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم. لا إله إلا سبحان الفتاح العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.